طابيوها في جوجل فكيطلع لكم هذا، كيطلع لكم هذا بالكحل وبالذهبي. هادو هما اللوينات المتوفرين. الازرق جاي غزال صراحة، اللوينات اللي غزالين غزالين. السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، ولقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم الاخوان فيديو مغاير على اللي مولفين كنديروا لكم. اليوم ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم pièces de rechange ديال الموتور سيم اوربيت. بالنسبة للسيم اوربيت كما كتعرفوا يعني دابا ولاو كثار تبارك الله ما شاء الله، ولاو الناس بزاف كيتعاطاو ليهم، خصوصا هكا البنات حتى همايا كيبغيو داك السيم اوربيت كيجيهم زوين. صافي دابا قررت باش انني ندخل ال pièces ديالو، يعني هادشي شحال هذا وعاد كتب باش انني نبارطاجيه معكم. بالنسبة لل pièces ديال السيم شي حاجة اللي originale، ال pièces ديال اوربيت يعني من الشركة ديال السيم، يعني ماشي شي حاجة اللي copie ولا، يعني pièces اللي originale تديه يخدم ديك الموتور ديالك هو هذاك، ما تلقى فيه حتى شي مشكل. كما كتشوفوا عندي هنايا الفلتر، هانتوما شوفوا لي الفلتر كيفاش داير، هانتوما شوفوا ال qualité، يعني bonne qualité ماشي deuxième ولا، راه شي حاجة اللي originale كما قلت لكم. هانتوما هو كيف كيجي من اللور، هانتوما شي حاجة اللي مزيانه ماشي شي حاجة اللي، هانتوما راه السيم original هذا. وبالنسبة les câbles راه كاين كاملين. مرحبا بالجميع، خاصو شي حاجة مرحبا. contact ها هما كيجيو مع جوج ديال السبيكتات، نتوما كيف كتشوفوا. هذا راه original سيم. شوفوا شتي une fois كطابيو كما قلت لكم هاد ال référence في جوجل، غير طابيوها في جوجل فكيطلع لكم هذا، كيطلع لكم هاد ال contact هذا، يعني هذاك الشيء كما قلت لكم راه original، ما تخافوا حتى شي حاجة، يعني كتقداو كتعرفوا شنو خديتو. partager معكم المرايات ديال الريزوما. صراحة كيجيو زوينين بزاف، كيجيو غزالين في الموتور كما كتشوفوا. عندنا هنا بالالوان، كاين عندنا بالاحمر وكاينه بالزرق وبالكحل وبالذهبي. هادو هما اللوينات المتوفرين، يعني الذهبي والكحل والزرق والاحمر. انا غادي ن partager معكم هكا بالنسبة لهاد المرايات. بسم الله. صراحة هاد المرايات راه مسدوده، يعني ما غاديش نقدر نحلها معكم الاخوان، لانكم عارفين ملي كتحلي ال pièce بحال هكا من البلاستيك ديالو راه كيجي صعيب يتباع، يعني الواحد كيبغي هكا شي حاجة تكون مجموعة ب l'emballage ديالها وكلشي. المهم كما كتشوفوا ها هما كيجيو مرايات اللي زوينين. انا غادي ن partager معكم اللون الاخر، الغوج. ها هو يا سيدي الغوج، حتى هو شي حاجة اللي واعره. صراحة هاد اللوينات كيجيو غزالين غزالين في الماطر. هاد اللون بالاخص هكا الدريات كيبغيوه، وكاين ال noir، الاسود ملك الالوان، حتى هو كاين. انما هاد اللوينات المهم صراحة كلهم زوينين، يعني كل واحد كيدي على حسب الموتور ديالو، يعني على حسب شنو داير في الموتور، اش من لون، اش من. هانتوما شوفوا ليا الزرق، حتى الزرق جاي غزال. صراحة اللوينات اللي غزالين غزالين في هاد المرايات ديال الريزومه. وكاينين هاد القرينات اللي كيجيو تا هما زوينين في الموتور. المهم هما يا اللوينات ديالهم صراحة ما بقاوش. اللوينات كيكونوا زوينين بزاف. اللي بغى يحلق على الموتور ديالو فمرحبا. وكاينين ما نساوش حتى هاد البوانيات هادو ديال الكسيراتور ديال ريزوما، غادي ن partager معكم اللوينات ديالهم.